يا الله. السلام عليكم متابعينا الكرام، احنا نجدد فيديو اخر مع رائد وقارئ مقام العراقي والمناقب النبويه الاستاذ وجدي مصطفى. استاذ وجدي، عندنا احنا تنزيله ببغداد يا سيد الكونين يا مصطفى. فسمعنا من جنابك الكريم انه هاي بالاصل كانت اغنيه مسجله على اسطوانه عام 1925 تركمانيه. نقدر نسمع هذا مقطع من هذه الاغنيه القديمه؟ طبعا نغمها حسيني. نعم. وهي تاتي بعد قراءه مقام الديوان والارواح ممكن، والحسين ايضا، والدش ممكن، يعني ممكن قراءه، لكن اصل النغمه حسيني، وغالبا ما يقروها بعد مقام الديوان وهو يسمى غرفه. نعم. فكلماتها بالتركمانيه موجوده في كتاب شارتشوش حوالي، بمعنى الأنغام الكركوكية للعلامة المحامي عطاء ترزباش الله يرحمه، عنده ما يقارب 40 كتاب تراثي. ما شاء الله. نعم ما شاء الله. فالكلمات التركمانية المطلع مالها، وبعدين نربطها بالتنزيلة. فاللي دبلجها هو عثمان الموصلي الله يرحمه. نعم. أنا مالي درم شاكرم سان سرخوش olman zazav çekerim yavrum, esmer yavrum yürü, yürü yavrum yürü, esmer yavrum yürü, yanağında bellidir dişlerimin yeri, koyunlarım çoktur, keçilerim sürü. Ya seyyidel kevneyni ya Mustafa, Mustafa, ercun nece yevme hululil vefa, seyyidi fekun nasiri. سيد الثقلين إمام البشر شافعنا غدا يوم المحشر بحب طه إنني مزلفا ولساني في وصفه مشعرا سيدي فكن نصيري. سيد الثقلين إمام البشر شافعنا غدا يوم المحشر صلوا مع عثمان على النبي أحمد محمد زكي نسى بسيدي فكن نصيري. سيد الثقلين إمام البشر شافعنا غدا يوم المحشر. استاذ دمير، هاي مو نفس عندنا اسطوانه؟ عندنا احنا اغنيه ايضا مشهوره كانت يمنا ونتداولها بالمقام العراقي بعد مقام الاوفا، اللي مثل ما قال عليه الاستاذ وجدي هنا يسموه بالموصل يسموه مقام الديوان. يمنا يسمى مقام الاوفا وفرع من مقام الحسيني. يمنا شو تقول بعد ما نسلم مقام الاوفا؟ يا الليل وشلون سووا لي جارة والفيت ركني وراح صوب العمارة. وهكذا يعني اي كوبلي يعملها. وبعدين اجى الاستاذ داخل احمد عازف الجوزه وبعض الموسيقيين وياه غيروا سرعوا بها المقاطع. يعني مثلا احنا مثلا كنا نقول اهلا وسهلا بيك واكثر بلوياك على الوتيرة، بعد
اهلا وسهلا بك واكثر بيل وياك والقلب قبل العين فزي وتلقاك سولي جا وهكذا سرعوا بالابيات مالها. اي من اجل الطرب يعني بالقصيده هزاء زائد. نعم بالوزن. لا ربما هذا الكوبليه يعني بزياده، اكو كوبليات درهم 100%. هاي الرباعيات اللي يكرروها يعني ببستات مختلفه نفسها، لكن تكركو يعني كل تنزيله او بسته كلماتها ثابته. يعني ما يجيبون مال غير بسته يخلوه ويا هاي البسته. يعني كل بسته كلمات مثلا هذا يلو قاعد بالبير ممكن غناء اكثر من 30 اغنيه بغداديه. اي طبعا. يعني يهم على نفس الوزن الشعري، نفس عدد الهزاء نفسها. وهذا ممكن يعني كل شيء. احنا عندنا بغداد البستات العراقيه هي قالب يعني معروفه ومتسلسله عندنا، بس ممكن التصرف بها بانه واحد يرتجل ويضيف لها قفل قفلين، لانه بعض القفاله عندنا صارت بالبستات كلمات قديمه وغير مفهومه للاجيال الموجوده هسه، فيضيفوا لها يعني اشتغلوا بها بيت المقام العراقي عندنا ببغداد، يضيفوا لها بعض الكلمات اللي تواكب الفتره اللي احنا متعاصرين بها، ولكن بكركوك لا ما صار عليها اضافه، بقت هي ثابته كما هي كما توارثتوها. بالنسبه للكلمات لا ثابته، لكن اكو الحان جديده وكلمات جديده. كلمات جديده، الحان جديده من المقامات. والله استاذ وجدي هذا لطيف، هذا يعني تجديد. اي طبعا. استاذ وجدي احنا بنشوف هسه الموجه الاخيره من الملالي اللي يقول المناقب النبويه الشريفه يسوي تنزيلات كلها من الاغاني المشهوره لناظم الغزالي وغيرها. يعني هاي اشتهر بها واعتقد استاذ زكريا يمكن عبد الستار الطيار. بعدين هسه كثروها ازيد يعني. اللي اشتغل اللي وسع بيها حسين الرجب. حسين الرجب بعد الطيار اشتغل بالاغاني الخفيفه مال الثمانينات في وقتها. مال الثمانينات واشتغل ساعد يعني شويه فيها. هوايه من اكو بستات حولها الى كلام ديني يعني تنزيله دينيه. فاحنا مرات يعجبنا التنزيله الاصليه نسمع بها شغل بها عمل بها روحيه بها شيء. بس هم قاموا يستخدموها للمناقب او المواليد المفرحه. يعني هو موضوع المولد، شوف كركو موضوع المولد النبوي الشريف اصلا مناسبه سعيده، مناسبه فرح. يعني سابقا بالاحزان ماكو يقرون مولد، لا بالاحزان موضوع الاحزان ختمه القران الكريم والتهليله والقصيده البرديه. هذا موضوع حزن يعني الاربعينيه مال الميت والدور السنوي هذا انتهينا منه. موضوع المولد النبوي يبدي شهر هسه ان شاء الله احنا شهر صفر مقبلين على شهر ربيع الاول، مولد سيد فخر الكائنات عليه الصلاه والسلام، هو المناسبه الحقيقيه الاصليه لهالاحتفال. يعني اصطلاحا المولد النبوي هو تجمع، يعني تجمع عام، يعني يحضره علماء المدينه عيني والاصحاب الوظائف وعامه الناس كبارا وصغارا. نعم، يعني يكون فد اجتماع يعني الضوابط. شنو الضوابط؟ يعني يسمعوا لي سيره الرسول عليه الصلاه والسلام شلون بقصائد الراقيه والكلام الجميل. يعني الموضوع هو هذا الاحتفال. وفي اعتادوا احنا اعتادينا مثلا هسه الواحد مثلا ينجح ابنه بنته يعني يبني بيت او يشتري حاجه بهالمناسبه السعيده يسوي ايضا مولد. يعني استاذ وجدي انا عندنا بغداد المنقبه النبويه تقرا بطريقتين، الطريقه البكريه وعندنا الطريقه البرزنجيه. مولد كتاب اسمه برزنجه موجود عندي. نعم. اذكركم شنو هي الطريقه المعروفه. قبل كان هاي قبل 200 سنه 150 سنه طبعا زمن الخلافه الاسلاميه كانت الكتب كلها بالتركيه. نعم. بعض الكتب مال المدائح النبويه مثل ما تفضلت البرزنجه وكتاب المناوي والنعمه الكبرى
ثلاث أربع كتب وكان يقروا بالعربية. المكتوب المدائح، أشعار صدر الإسلام مثلا، أشعار كعب بن زهير، أشعار حسان بن ثابت، أشعار عمر بن الفارض، قصائد أحمد شوقي، كلها كان يقرأ بالعربية. من كتاب المناوي الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة خير، كلها بالعربية مكتوب، كان يقروه بالعربية. والمكتوب بالتركية ذاك الوقت كان يقروه بالتركية الاعتيادي. نعم. فموضوع قراءة المولد كقراءة كطبقة قراء المولد كان حسب فصول يقروا، يعني فصل البيات، فصل السيقا، فصل من الصبا، لكن بكركوك كان يقدمون فصل الصبا على بيات. اعتقد بغداد كان ينهوا بالبيات، بكركوك لا، بدايه صبا نهايه بيات. هذا الفرق الموجود. تنزيلات كثيره، تنزيلات عثمان الموصلي اذا كان تنزيلات نعمان الكركوكي او سيد حمد البغدادي واخرون كثيرا. وذاك الوقت كانت التنزيله الكلمات جديده واللحن جديد خاص بالمؤلف في وقتها. وكانت بعض التنزيلات مدبلجه من قبل عثمان الموصلي لبستات التركمانيه الكركوكيه. يعني اعني التركمانيه يعني المحليه العراقيه، ما اعني بالتركيه يعني اقصد تركيا او اقصد يعني انا لا قطعيه، العراقيه يعني تركمان العراق اللي حاملين هويه عراقيه والمحافظين على التراث العراقي. احنا كعراقي يعني احنا شنو تراثنا واحد، تراثنا ديني يجمعنا، يعني ما في خلاف. وموصل نفس الشيء، كان يوصل لنا تنزيلات موصل الكركوك مال بغداد كركوك وبالعكس. اي طبعا شلون تنزيله تاخذ شهر او اشتهار، يعني عن طريق الروحه جايه قراء كانوا يروحون يجون عيني وناس متابعين، وكان اكو اقبال عليه، وما كان اكو غير وسيله يلهيهم او يصرفهم عن المولد، لا كان يسارعون يجون من وقت حتى في سبيل يحصلون مكان قريب القراء. وعاده كان يصير عندنا اسطوات اثنين، يعني اصحاب صوت وقابليه يعني ومقامشيه، يعني 3 ساعات بدون توقف. يعني هل تسمعهم اذا باجر عندهم ايضا مولد تسمع نفس المقامات، يجوز يتكرر لكن بغير كلمات، او اذا ايضا لكن بغير كلمات. كان ينوعون ويتفننون عليه، فكانت تشوف الجمهور يتسارعون وكان اقبال عليهم كلش. وشهر ربيع الاول قبل شهر صفر كان ذاك الوقت احكيها كان طبقه يقوم 3 دنانير، دينار الاسطى ودينار اسطى ودينار يقسموه بين صناع ضاربي الدفوف والنقار والرادوت. هذه بقلبي وهكذا، ويصير على سطوح البيوت. استاذ الفاضل، النقار موجود بالمنقبه النبويه عندكم؟ احنا النقار احنا نشوفه بالتكايه يستخدموه، يعني الطريقه الكسنزانيه يستخدمون النقارات. الكسنزانيه والقادريه والرفاعيه الكل عندهم بالتكايه، ماكو تكيه تخلى من النقار، لكن نقاراتهم كبيره وصوتها يكون شويه ثخين. لكن مال المولد كان يعني بقد الطاسه مال مي، وكان صوته كلش رفيع وحلو، وضارب النقاره يعني مثل ما عبالك يحكي يعني على الايقاعات، على الدم والتاء يترجم لك اياه ويا التنزيل. هسه اذا تسمع الكاسيتات القديمه تقول شنو هذا، يعني عن طريق الاورج هذا ضابطه يد حافظ. اي ما شاء الله يد حافظ، وكل الايقاعات موجوده. صدق يسمع يا ضابط ايقاع. وهل ما زالت النقاره موجوده بالمنقبه الان في كركوك؟ لو موجوده، لكن الضاربين نقاره قليل. اللي يجدون الضرب يعني هذا قليل، والا صنع كل شيء يعني واحد ما يريد يصنع نقاره كلش بسيطه، لكن تعجب لك استاذ وجه حتى فرقه الشامي البغدادي كان بها نقاره وكان اكو 2 يعني ترتيب 2 بالضبط. هناكو أغنية حديثة تركمانية سابقا احنا سمعناها من قناتك باليوتيوب، عندك قناة باليوتيوب تقدم البنزيون رجالا البنزيون كلماتها بالك لو ناسيها بعد ربط لي لا يعني هو احنا ما نعرف. ايه تقدم الله البنزيون من الكرد بطن قال
صوت. عفيفة اسكندر غنتها هاي الأغنية دي. راحت زعبير دمولايدي يا راما مرهم ولايدي أسمر ماي ماي. راحت زعبير دمولايدي يا راما مرهم ولايدي أسمر ماي ماي. كرت لايدي daha sapuk aşıklar varım olaydı ah benimleri gönlüm dindidam dindidam. نعم. استاذ وجدي انا متاكد استمر ما شاء هذه المقطع من هذه الاغنيه راح يسالوني يقولوا لي هاي كلماتها بين وشنو معناها شنو ترجمتها. والله اعتقد بالاصل يعني مو عراقيه تركيه. نعم. فوصلت للعراق يعني انه اعتقد. وهل ترجمت هذه احنا الكلمات؟ كتبنا الموجوده عندنا اذا تاليف تركيا ما يخلوا بالكتابه. امانه يعني كل شيء كركوكي. كركوكي بحت. وعندنا كتب اخرى اكو ملحن مشتهر يعني باربعينيات القرن الماضي القرن المنصرم اسمه سعد الدين. كل البستات اللي هو ملحنها مثل صالح الكويتي. نعم. شلون مشهور؟ نعم. صالح الكويتي بالعراق مشهور الحانه، هذا ايضا الحانه مشهور في عالم الترك من بحر المتوسط لغايه هذا البيت. هاي اعتقد من الحانه هو. وهذه هل ترجمت هذه كلماتها؟ لا يعني الترجمه يحتاج شرح، ترجمه حرفيه ما تفيد الا تكون انت يعني متقن اللغتين. نعم. اتقان اللغتين يلا تقدر تشرح. يعني لغه الادب طبعا مو كلام العادي حتى يعني بها يعني مقصد، بها عمق القصيده. يعني انت قلت عفيفه اسكندر مغنيتها. نعم. مغنيتها بيانو بالتركي. كلماتها الاصليه موجود على اليوتيوب. نفس ما سويت. نعم. هي حفلة كركوك يعني ما تعربت. لا ما تعرف. حتى يوسف عمر قراها. هم بالتركي. كوبي بيست. اذا بالتركي ليش نغير؟ حتى هاي الاغنيه اللي عندنا داري اصلها من تينزغا من كركوك، شاعر تركماني كركوكي كاتب بالفارسي. شعراء كركوك بالمناسبه كانوا يتقنون اللغه العثمانيه. طبعا لغتنا التصوف الاسلامي من 3 لغات، حتى بالقاموس كانت قاموس اللغات العثمانيه، ما يقول اللغه العثمانيه، قاموس اللغات العثمانيه العربيه والتركيه والفارسيه. فادباء العراق وخصوصا ادباء كركوك وشعراء كركوك كاتبين نوع من القصيده تسمى الملمع. محمد القبانسي والمشام شاهي زيهان مغني، والمشام شاهي زان حسن زمال فريد سلبت عقلي هاجرني ورماني ببعيد. الشاعر كركوكي شاطر بالتركي شاطر بالعربي، شاطر بالتركي شاطر بالعربي، واكو بالعكس شاطر بالعربي شاطر بالتركي، واكو شاطر بالفارسي شاطر بالعربي. كلها موجوده عندنا بالكتب وثابته. وموضوع داري على عجاله يقولوها اهل بغداد، مو هاي الكلمات الصحيحه، لكن موصل غنوها بكلماتها الفارسيه. السيد اسماعيل فحام مسجله، السيد احمد مصلي مسجله. نزول في نزول في ساركوشات آمتين تين شيكان آمتين تين شيكان آمتين تين شيكان إيزام مويد براهي بس كانوا ديلها رسان كانوا ديلها رسان كانوا ديلها رسان إيزام داري زكاتي حسن نداني بكداهي هي نداني بكداهي
تو نداهي بشداهي هيزان من مستحق من شايخ من مستحق من شايخ بمن ما هتابا بمن قول ريحان بمن إيجان أمن اسمعيني قبل الرحيل كلاما ودعيني أموت فيك غراما هاك صدري خذيه تذكرة لي وامنحي جسمي ظنا والسقامة أمان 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 لست ممن يرجو الحياة إذا فارق أحبابه ويخشى الحمامة لك يا ظبية الصريحة طرف شدما أوسع القلوب غراما غريب زمن اللم غريب زمن اللم عيدات شغل الكاتبين وصفك حتى لا دويا أبقوا ولا أقلاما يا يوب ويلي يا يوب يا باي ويلي أمان رب ليل بالوصل كان ضياء ونهار بالهجر كان ظلاما يا جابر قد شربت السهاد فيه مداما واتخذت النجوم فيه أمان
سباني يفو سباني يفو زين المعاني أسير مغرم عبد رماني أسير مغرم عبد رماني وحيد ما له وحيد ما له بالحسن ثاني علقت لي بسيف اللحظ رماني أمان علقت لي بسيف اللحظ احسنت اي والله فاسق احسنت. احنا ممنونين بالجنابه. كبرنا مرة كان النفس قبل كل بيت كنا ناخذ نفس واحد. نعم الحمد لله. العمر تزاد. احنا حتى ما يصل الفيديو كله عم والقرآن نتابع. علينا. مع خاص تحياتي لكم زكريا الانصاري.